إلهي إلهي كسر إيدي وساعة خطبت له إياها. الله يخلصني منك على أهون سبب. زعيم هذا هو البيت. ماشي تيسر انت. بس يا زعيم بروح من هون. أمرك. أبو جبري معه مفتاح. أبو جابر، الحمد لله على السلامة يا خيي، الحمد لله على السلامة. عليم الله لما دريت انك هربت من الحبس، يعني كأني ولدت من اول وجديد. فوت فوت فوت، خلينا نحكي جوا. فوت.